مشويه كويس وواخده لون ما شاء الله. تسلم ايد اللي شوى واللي تبل واللي هياكل وكل حاجه. كده خلاص اللحمه خلصت. وهنا بقى كنا بنحاول بقى انا وحبيبه كده وميمو ولولو وسيف قاعدين بقى كده جنب بعض. فقلنا بصوا هنا ده مين؟ قولوا بقى ده ايد مين اللي بتشد مني لحته اللحمه دي؟ ده ميمو. كان طبعا بحاول اديله حته لحمه، بس كنت بحاول اهزر معاه، عمال يمد ايده وانا ايه، اقول له لا. فكان عمال نضحك انا وهو. وهنا بقى انا كنت بدوق وهدوق حبيبه وسيف. وده كده يا حبايب قلبي بقى الشكل النهائي بعد ما خلصنا شوي بقى. ده كده الاكل بتاعنا احنا. اما اكل سلايفي بقى ايه معاهم في اليمه التانية بيخلصوه يجهزوه. دي كده احلى لحمه مشويه ريش. وادي احلى كفته بالطرب زي ما انتم شايفين. هحاول اقرب لكم. شايفين الكرب ايه؟ ربنا يكفينا شر الكرب يا رب. الطرب قصدي يا جماعه. معلش اعذروني، قلت لكم انا متيسه